المهم البنات، وما نقول لكمش هاد النهار شنو داز علينا. داكشي كله غادي تشوفوه في القناة ديال بهيجه. داكشي نعسات مسكين. مسكينه لقيناها نعسات، والله حنا يلاه جينا. المهم ما باش تفقسي راسك عليه، صافي بقى لاباس صاحبتي، صافي راه الانسان والله ما كتبغي صحيحه. الصحة كتجي في الصحه. حال لا لا، مسكينه كتمشي ليا هم والله. والله الا قالتها لي باش في السحور، قالت لي تديروا فاطمه. عرفتي تحط مخمره ديال زيت ويدا. شوف شوف، والله الا تا انا بقى فيا، ولكن ما عندنا ما نديرو حتى بعدين صافي. ضربات علينا. دابا امي ما غاديش نوريها لها. وخمرات. امي غنوريو غير هادوك الجوج اللي مازال. راه تقص والله. كنفرج لكم هانتوما، غنوريو لامي غير هاد الجوج، وهادوك غادي نخبعوهم تناكلوهم هنا في الكوزينه. هادشي اللي عطا الله. مسكينه كتاكل في الفطور وحيده، وعاوتاني في السحور كتسحر مع فلوب هذيك كيجيها كيعجبها. والله الا درنا طاجين بالحوت، وناضت مسكينه كتديري لي مخمر، انا ما كيعجبنيش الحوت، ايوا عجنتو بالشهوة وصوبتو وعطيتو الخاطر ساعة ما كتعرفش. والله الا تسخط. وخاصة لو كتاكلي قال لك تبارك الله. انا غناكلو. دابا عرفتو يتحمر من تحت. هي كتجي في الصحة. غنحيدو القشرة ديال المحروقه وغادي ناكلوه، ما غاديش نفلتوه. امي ما غنوريوهالهاش. لا. السلام عليكم المتابعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنحبس هاد الماكينه، سمحوا لي باش ما يجيكمش الصداع خوتي في الفيديو. دابا الوليدات راهم ما كاينينش، عاوتاني نشوفوا شوية د الهدوء. ايوا اليوم راه معنا اسماء، جيرك خارجين اسماء. ايوا كيبينوا للناس راه خاوية. ما عندكش صح. على ما الزلطه. وراني كنت بناية في الحوت. قلت لكم اخوتي مرحبا بكم في هذا الفيديو، 100,000 مرحبا، تحية لكم داخل المغرب وخارج المغرب، ولا يخطيكم علينا، الله يحفظ لكم وليداتكم ويحفظ لكم صحتكم، وتحية لكم من القلب يا اغلى متابعين. ايوا صافي، هذا هو الفطور، راه حنا واقفين كما قلت البايجه فيما كنبينوا لهم قنينطات القنينطات. شوفوا القنينطات، قلت لكم القنينطات ذاك النهار اللي كنا مشينا عند فاطمة اختي ما شبعناهمش الصراحة. الدراري ما كانوش مساكين. الدراري ما كانوش، ودابا بغينا نديروهم لهم، داك اسماء نديروهم لهم. وصراحة هي اقتصاديا، تتشري غير الورقة هي اللي فيها شوية ديال هانتوما، اجي لهنا تشديهم. لا ما بينتوش. قلت لكم هنايا غير البطاطا دابا رخيصة شوية، يعني ما غالياش، بطاطا مسلوقة وشوية الزيتون وشوية الطون وشوية ديال الربيع بالمعدنوس وشوية الزعتر، ياك اسماء هادشي اللي كاين، وشوية الفرماج الا كان، ما كانش ماشي مشكل. صافي هادشي اللي كاين، وتتجي الحشوه زوينة ولذيذه وتتعمري ديك القنينطات. ايوا هادشي علاش غلبنا خوتي على القنينطات البطاطا. الدراري تيحماقوا عليهم، والله الا انا الصراحة كيعجبوني. تعجبوهم، والاخص اللي تديروا لاله اسماء. الحمد لله اللي دارتهم لاله ايمان، دابا لاله ايمان حتى هي ديك النهار دارتهم عندي لاله ايمان. دابا راه تديرهم لاله ايمان. كنقول لها صاحبتها شنو دير خدات كديرهم. وصفه من خالتها. صافي تبارك الله ايمان ما شاء الله، الله يسهل عليها ويعاونها ربي. حتى ياسمين لاله ياسمين ياسمين خملت هي وليدات لا زعما قلت لك الحاجة تنهار قالوا لي المتابعين تبقاش تشكروا غير ايمان. لا تا ياسمين تا هي وداد جوج اللي قلت لك زعما هي شايمه. دابا حنا كنهضروا غير على زعما الطياب. لا راه كل ايمان واحد كتعاود الطياب. وحنايا كيجبدوها. انتوما تا بنتي كطيبي، انا كنتي بنتي كطيبي والله غير بصح. طيبة ويدات. طيبتنا الدغاغه، طيبتنا الدغاغه. تا هادو ملي كنكون مشغولة كنقول لها شنو دير شنو. نهار اللي مشينا للطبيبه ياسمين، نهار اللي مشينا دينا لهداك الطبيب. انا وياها طيبنا. انت وياها. ياسمين كانت هي كتحرك لي. بابا واحد النهار صوبتها لي بوحدها، واحد النهار كلكم قالت لي فنين. الا جات خايبة صوبنا انا وياك، الا جات زوينة صوبتها غير انا. باش تعرفي مطوره. وانت هي طورينا انت شوية وبين وينتك. لا لا ما مطوراش، كان غير بنتي. قالت لها الا جات زوينة غنقول لهم انا اللي صوبتها، ولا جات خايبة انا وياك. وكنقولوا انا شوفوا مخمر غزال تبارك الله، ساعة من هذوك الحرقوط وعندنا درناها. وتحية للحاجة مسكينه اللي كانت جات عندنا كانت عجبها المخمر. الله اكبر. طويل عمرها ان شاء الله، وتجي مرة اخرى ونديرو معاها الشفاء. يدعيو لها بالشفاء يا ربي، يرزقها ربي بالشفاء، راه مريضه، الله يشافيها ويشافي كل مسلم يا ربي. ونوريهم شنو درنا للفطور. هنا كاين الحوت، وها هي خالتي طايبه. واش تعطي خيتي الشرامل. خيتي ماشي انا خيتي انا بقيت ماشي هي، قلت لك على لا مولاتي. شوفوا الشرموله، شوفوا الشرموله، الشرامل الشرامل. كيعجبني داكشي مشرمل. خيتي خوتي ما العطريه كلها. اخويتي لنا العطريه، اخويتي لنا الربيع، اخويتي لنا كل شيء. شوفوا شوفوا شوفوا، ولكن الشرميله ديال القلب. ايوا اختي الحاجة ياكلها الواحد ياكلها بنينه. وهذه المقيله ديال الحوت حتى هي ومطيشه، كاينه مطيشه من التحت والحوت من السردين من الفوق. جاية زوينة حتى هي، شوفوها كتجي لذيذة. انتم تذوقوها داكشي ما نقولش تذوقوها. كانت لا هي باينة لذيذة، ولا كتجي كديرها في الدار تيحماقوا عليها حتى ولادي عرفتي فين حطوا المقله. صوريني قلت واحد النهار حيت يا وليدات من داكشي شي حاجة كتزومي على حاجة. هذاك الشيء اللي كنقول. قبلوا على التصوير د الوداد، على لاله وداد، لاله وداد dédicace لاله وداد. خليولا les bisous الوداد. قلت لكم داك النهار كانت اسماء صوباتها في دارها دارتها في ال story، والله الا شيطه. ايوا كلشي صيفط لي عليها داك المقله عجباتو درتها story في الواتساب. ها هي صوبات لنا القيله ديال الحوت. والحوت مشى خويا جابو مسكين، ها هو. قلنا لهم مسكين تجمعينا الحوت ومشى جابو لنا. والقنيطات المخمر تحرق، والحريره مازال من البارح. ايوا هادشي اللي كتب الله هو هذا. الله يا ربي ربنا الله. هذا كتب ربنا اللي غنحضرين. الحمد لله الحمد لله اللي جات كرشنا قدامنا ما جاتش مورانا. والله متابعين انا نقول رمضان راه ما داير لنا حتى حاجة صراحة. رمضان هو غادي والله يكون بخير والله العظيم غير زوين وجو زوين. وصراحة حتى حنا ما كنكلفوش على راسنا، راه اللي كتب الله اللي كان عندنا كنديرو، يعني راه شي تبارك الله. هاد رمضان ما شاء الله اللي لاحظت ما عرفتش واش المتتبعين غيكونوا معايا ولا لا، إن كتكال الحاجة اللي درتيها ما كتبقاش. الماكلة كتكال كلشي والله الماكلة كتكال المغرب علينا تدخلوا العصير عليهم طبيا، والله ما كنرميو شي حاجة تبارك الله كلشي تيتنكر. داك علاش ما فيش عندك. والصباح الوليدات ما تيلقاوني ياكلوا، تيصبح كلشي مسحر. كنساكنه الناقيه. والله الا ما تعرفوا ولا كيما ما صايمين. ولا الصحيحة والسلامة وكلشي، الا كانت عندك صحيحه راه كتاكلي، ما كانش هادي صافي محمر. صافي بركة. يلا صافي جمعوا يلا طايبه حيت الحروقين طايبين باين. يلا اختي شنو غادي تقولوا البنات؟ وما نقولكمش هاد النهار شنو داز علينا، داكشي كله غادي تشوفوه في القناة ديال بهيجه. داكشي مسكينه كان نعسات والله. حنا يلاه جينا والله العظيم الا كانت مسكينه ناعسه. عرفتوا البنات شنو داز علينا هاد النهار؟ داكشي بوحديتو بوحدو. ودابا حنا جبنا لك واحد المفاجاة. نوض شنو المفاجاة؟ تخرج من الدار. شري الفلاش. طافي مستعرفين شحال هاد الفلاش. حيت البنات هادي عرفتوا شي 12:30 عاد دخلنا. غتشوفوا في قناة بهيجه، تشوفوا فوقاش مشينا وفوقاش جينا، حيت l'agence البنات. المهم يلاه كملنا داك الحلوة اللي بدينا. المشكل اللي وقع البنات هي السيدة قالت لنا واخا زعما تتقرب تجيب العمرة ونصيفطوها لها، واخا حتى المول العيد توصلها. صافي حنا عارفين ان لاجونسات كيصيفطوا الجمعة، لهاد البلايص كيصيفطوا الجمعة ولا الاثنين. المهم كل مدينة كل دولة كتكون في نهارها. هاد هولندا وبلجيكا وفرنسا الجمعة، هما داروا ال départ كاملين 3 ولا 4. واليوم ال départ ديال كلشي، الخميس ال départ ديال كلشي. حنا ناويين ان الجمعة صافي الصباح غادي نمشيو عندهم. غير انا قلت لبهيجه صوني عليهم قولوا واش نديو السلعة الخميس دابا في العشية ولا واخا الجمعة الصباح كي كنديوها. ملي كنعيطوا كيقولوا لنا مشاو داروا ال départ كاملين كاملين كاملين. عرفتوا واحد الفقصانه وبهيجه هاد النهار بوحديت. هذاك الفطور كنا كنصوروا معاكم راه عقلنا ما كاينش، راه كنتو يعني حتى لاخر اللحظة عاد كنصوبوا حيت الحلوة. اولا السيدة يعني مسكينه عواله علينا باش يعني تاكل علينا، غادي نصوبوا لها الحلوة غادي راكم عارفين يعني مسكينه من عاد جاية من العمرة غادي تستقبل بها الناس والانسان تكون عنده حليوه هكا اللي جا عنده تيحطوا هذيك الحليوه ولا بغات دير شي سويديقه. المهم. ثانيا يعني مسكينه خاسرة رزقها، ثانيا حنا، ثالثا حنا عاوتاني ضاربين تماره والسبق والجري وغتبقى لنا الحلوة في راسنا. يعني قالوا لنا صافي كلشي خرج حتى مور العيد، صافي حتى مور العيد الصدمة الكبرى والله. وزعما حنا قلنا مازال يعني تقريبا يلاه قولي شي 12 يوم، يعني تقريبا 15 يوم، قلنا راه مازال ساعة والو البنات. عرفتوا راه حيت هما على اللي شرح ليا واحد مول l'agence قال لي دابا بحال دابا كلشي غادي يمشي باش يرجعوا، قال لي دايرين بحسابهم باش غيرجعوا عاوتاني يعيدوا مع وليداتهم، ومور العيد عاد غيمشيو عاوتاني، مور العيد عاوتاني ب10 ايام ولا سيمانه عاد عاود يديروا ال départ. الحمد لله ربي ما تيخيبش. المهم بقينا كنعيطوا. شكرا لماجده، شكرا ليها بزاف بزاف بزاف. ماجدة المراكشيه مسكينه هي اللي في الاخر مسكينه نصحاتنا بواحد l'agence، ولقينا الكاميو خارج. تخيلوا البنات غاديين في 10 د الليل الكاميو داير départ. يعني المهم واحد المعجزة وقعت باش داك السيدة مسكينه توصل السلعة ديالها والحمد لله. وعاد واحد الشكل وداد حيدي في مرة، عاد واحد الشكل البنات دولادك ولا هي عاد واحد الشكل البنات ما لحقناش نصوبوا لها، ماشي مشكل. المهم اللهم يوصل هذاك الشيء ولا ما يوصلوهاش كاع. ايوا صافي هي هذيك في الطريق عيطات لي فاطمة الزهراء قالت لي راني جبت واحد الصخرة لامي حليمة. ايوا ها انت امي مفاجاة، ها انت امي، ها انت داكشي اللي تيعجبك. ما عرفتش شنو كندير نجبدو، خفت نسوس وما عرفتش واش داكشي مسوس ولا. واحد كنديرو هكا، جوج ثلاثة. صبر غزال. شوفي انت مقومه، قالت لك حتى من العتلوج امي حيداتو لك. هانت عرفتي البنات، عرفت شكون كيعرف العتلوج كيجي الباربا والحميضه، هانتي الباربا طرية، كلشي طري. الله يعطيها الخير وشكرا ليها. واحد الناس مسكينه جابوها لها من عين الله طرية، راكم عارفين تيحمق ريحته فنه. شنو شميتي الريحة؟ من عين الله جابوها لها، ديك النهار. قلت لها مسكينه ما كتعجبها البقوله، قالت لي والله تنجيبها لخالتي حليمة. ايوا مسكينه عيطات لي، تلاقيناها في الشارع عطاتها لنا. هاتي مسكينه راه تتقلبها. شوف امي تتعجبها مخلطه، حيت شافتها مخلطه دعي معاها امي، دعي مع اللي جابها لها. والله يسهل عليها والله يدير لهم الطريق يا ربي، امين. يفاجئ عليهم ويسدد لهم الطريق والامور ديالهم. امين يا ربي. غنقول لهم الله يجعل ربي وقف معاهم. شي حميضه طرية، كلشي طري عاد محيد. ايوا شكرا فاتي، شكرا لك فاتي، الله يجوجك يحضرنا في عرسك يا ربي امين. هادو باربات قالت لك حيدوهم لك مزالين بالرمله ديالهم. فني نديروها نطحنوهم. غير كتجي تزيدي عليها واحد البيضة ما تخافيها شي مشكلة. mais هذيك راه تبارك الله ديال لك دابا في رمضان الله جوج هنايا. فهمتي. وشكرا ليها، شكرا ليها، ردوها لها في ساعة الخير، الله يخلي لها صحيحتها وجهها خصيها. داكشي مقوم. كسيب ريحته فنه سبحان الله. الله يسهل عليها اللي ناوية في خاطرها في هاد العواشر. مسكينه بقى بالها معانا، عيطت لنا يا فاطمة نضرة شنو درتو ياك امي. mais قلنا لها قالت لنا راه مرضي الوالدين عمرهم ما يخيب. انا جانا يداركم هذوك الجوطه صافي خصهم يباتوا في الصاك ما يدبلوش، ما تدبلش. ايوا صافي غدا ان شاء الله نمروا بكري ونغسلوها لك ونقطعوها ونشرملوها للفطور ان شاء الله يا ربي. ايوا هو هذا البنات، والله ما بقاش فينا الجهد، ماشي بتماره، داك الضغط وداك stress اكثر من ياك بايج. انا الصوت مشى، داك خلعه وديك الفقصه اكثر من العيا. على الخدمة ساهله، لا على الامانة، على طرد الخلسان، الامانة الناس درت هنايا. ايوا خوتي لا يحاشمنا، لا يحاشمنا، لا معاكم ولا مع غيركم يا رب. امين يا ربي. على داكشي مسكينه اختي اكرام خافت نصوبوا لها، وكان صراحة صوبنا لها كان ما غاديش يوصلها، واخا على 15 يوم كان ما غاديش يوصلها. كانت مسكينه غتفقص، والله نردوها لها ان شاء الله يا ربي في مرة اخرى قدرنا الله وطولت عمرها ان شاء الله، بطول عمرها ونصوبوا لها ان شاء الله يا ربي يا ربي. والمتتبعين ديالنا كاملين عزاز الله يخطيهم، وتحية لكم، ودعيو معنا بالتيسير، ونقولوا لكم bye bye، تصبحوا على خير.